دابا قول لي شي كلمة اللي زوينة في الدارجه. بالدارجه؟ شي كلمة زوينه. سبربر سبربر. انا كنبغي بزاف الناس ديال السلا، essaouira، اكادير، كنيترا، حيت الناس ظريفين، ما عندهمش المشاكل، يهضروا بزاف وكاين l'ambiance، ديما فرحانين. ولكن في طنجة على حسب، على حسب. كي جاتك الدارجه؟ Comment tu as trouvé؟ الدارجة صعيبة واه. حتى كاين بنادم من السعودية ما فهموش والو، شنو جوج، شنو النيشان، شنو بحال بحال، حيت الدارجة ديالكم مخلط، مخربق، كاين مخربقة. français وكاين l'anglais. حتى الناس من الداخل اللي كيجيو الى طنجة ما فهموش الردومة، شنو الردومة، شنو الكاسادورا والبومبية. Diversité تما، diversité. Diversité. يلا قلنا شي حاجة دابا، شي حاجة قلنا بالعربية، بدا تهضر بالدارجة ولا بالعربية اللي عجبك. Les expressions ديالكم. مالهم؟ طلعتي ليا في الراس. الفلوس اللي كدير طريق في البحر. كاين الفلوس كدير الطريق في البحر. ضروري. وكاين الفياق بكري بالذهب مشري. بالذهب مشري، هذا 100% مغربي. So اخر حاجة بغيتي تقولها؟ انا كنبغي بزاف الناس ديال المغرب، خصوصا الناس اللي كيجيو من مناطق صحراء. تلاقيت واحد سيدي من ورزازات، هو مول حانوت، وتعلمت بزاف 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 دارجة معاه. وكاين واعر هاد التجربة في المغرب. في الأول كنت صعيبة في la communication مع الناس، حيت دارجة كتفهم حتى شي حاجة. وانت راه كتفهمها دابا، انت كتفهمها. والو.